تعالوا النهاردة بقى مع بعض كده نعمل عصير راني الخوخ. هنعمله بطريقة بسيطة، بس قلت اما افكركم بكمبوت الخوخ. احنا خلاص طلعنا في الصيف، يعني كل فاكهة الصيف بقت متاحة دلوقتي، وفاكهة الصيف بتبقى كتيرة، ومن اساسها هي الخوخ. الخوخ له انواع كتيرة، بس افضل نوع بنقدر نعمل منه وصفات كتيرة هو الخوخ البلدي. زي ما انتوا شايفين كده معانا الخوخ البلدي. النهاردة ان شاء الله هشتغل برضو بنفس الحكاية ب2 كيلو. عملت منه كمبوت الخوخ بطريقة حلوة قوي قوي. النهاردة هنعمل رن الخوخ بأسرار الشركات. هنعمله بطريقة جميلة جدا وعيالنا كلها بتحبه. وكمان ده الازازة بقت صغيرة خالص وبقت ب10 جنيه. هتعملي النهاردة كمية حلوة قوي من ال2 كيلو. 2 كيلو ب30، هو الكيلو ب15. هنبتدي النهاردة نشتغل منه كده على القد لغاية ما ربنا يسهل ونشوف. لو سعره هدا شوية هنبتدي بقى نخزن كل اللي احنا محتاجينه. تخزينه جميل جدا، ممكن تخزنيه لرمضان هيبقى معاكي جميل جدا، ولو سبتيه كمان في الايام العادية هيبقى حلو قوي. تعالوا نعمل النهاردة من 2 كيلو هنعمل كمية حلوة قوي. اكتر من كده نقول مثلا 10 كوبايات او اكتر من 15 كوباية. يعني هي داخله في كوبايات كتيرة، انا ما عملتهمش، ما عيرتهمش، بس بالتقريب كده وبالنظر هتعملي منه كمية حلوة قوي. هتفضل معاكي في التلاجة، ولو حابة تخزني كمان هتخزني على قد ايدك. من 30 جنيه هتعملي الكمية اللي قلتلك عليها دي. طبعا له طرق كتير، انت ممكن تغسلي الخوخ حلو قوي وتبتدي ان انت تحطيه في الحلة وتسلقيه على طول. بس بصراحة ما بفضلش الطريقة ديت لان بتحيرني كتير في ان انت تشيلي النوى بتاعه. بفضل بقى كده اقطعه زي ما انت شايفه، وهو ما بياخدش منك وقت ولا حاجه، بتقطع معاكي بسهوله جدا، والنقيه بتاعته كمان بتطلع، يعني النوى بتاعه بيطلع بسهوله زي ما انت شايفه. انا هستخدم الوقت كيلو ونص، والنص كيلو سايباه كده على جنب. نص كيلو خلي حبايته تكون جامده شويه علشان تقدري تشتغلي بيهم. وزي ما قلتلك الخوخ البلدي افضل طعم في الوصفات اللي احنا بنعملها. لو عندك خوخ سكري استبعدي شويه عن الوصفه دي، وعن الوصفات كمان عامة. الخوخ البلدي اطعم منه مفيش. هتبتدي ان انا كده انا وريتك ان هو بتاعه بيطلع معاكي بسهولة، زي ما قلتلك احسن بكتير من انتي تبتدي ان انتي تسلقيه سليم. والطريقة برضو هنا ترجع لك، دي طريقتي وحبيت ان انا اشاركها معاكم. لو وصلت لغاية هنا كده يا ريت ما تنسنيش في اللايك والاشتراك وتفعلي كده الجرس عشان يوصلك ان شاء الله كل فيديوهاتنا. فيديوهات بسيطة كده وعلى قد الايد. حطيت ايه دلوقتي؟ انا سرعت بس العملية، يعني ممكن انتي تحطي المية من الحنفية عادي، بس انا كانت سخنة معايا في الكتل فنزلت بها. نزلت لغاية فين؟ غطيت الخوخ زي ما انت شايفة كده، مش متغطي قوي. تمام. هتبتدي ان انت تديله كده غلوتين، انا ما بسلقوش سليق كامل يعني، لا هو يا دوبك غلوتين 3 كده على البوتاجاز، على بال بس ما بيطلع الرغاوي اللي انتم شايفينها فوق دي. بتتخلصي من اي رغاوي تطلع معاكي خالص، لان الرغاوي دي اللي بتفسد معاكي الحاجة بسرعة. احنا بنعمل حاجات بيتي، فحابين ان هي ايه تكون لاطول وقت ممكن تفضلي محتفظة بها وما تخسرش وما تبص معاكي. نزلت كده، انا نسيت اقولك ان انا حطيت كوباية سكر، ولو انت حابة تزودي السكر هنا وتضعفيه ممكن تزوديه ربع كوباية كمان، بس انا كان بالنسبة لي كده كويس قوي. انت ممكن هنا على حسب بقى، ما في الاخر هتدوقيه كده وتشوفي لو محتاجة سكر. حتى لو محتاجة سكر بعد ما خلصتيه خالص ممكن تضيفي سكر عادي خالص. النص كيلو اللي انا سايباه على جنب هبتدي ان انا اقشره زي ما انتوا شايفينه كده علشان نعمله القطع اللي بتبقى في الرني. بيبقى فيه قطع خوخ كده سليمة، هنشوف برضو هنعملها ازاي، لها طريقة برضو هنشوف الطريقة مع بعض. من احب الوصفات طول الصيف هو الرني بصراحة، واسعاره بقت صعبة. فالوقت لو عندك مثلا 3 اولاد او ربنا يخلي، لو حابة تعملي مثلا لعدد افراد اسرتك كلها، فهتكلفي فلوس كتيرة قوي، لان انت ممكن تشربيهم مرة واتنين وتلاتة كمان من بس ال2 كيلو دولت. وعلى فكرة هنا ممكن تشتغلي بكيلو واحد، ممكن تشتغلي بنص كيلو على حسب ما انت حابة وعلى حسب الامكانيات والمتاحة عندك. تمام. وممكن تعملي منه سبت كامل
وتخزنيه في الفريزر. تخزينه سهل جدا، بتبتدي ان انتي تخزنيه بطريقة تكون بسيطة. بتحاولي تعبيه على طول في اكياس بعد ما نخلص الوصفة خالص وتبرد معاكي، هتبتدي ان انتي تعبيه في الاكياس. هنا بوريكي قطع الخوخ اللي انا قطعتها، الحجم بتاعها حلو يعني، مش صغيرة خالص. انا حابة هنا احس بطعم الخوخ، فمش حابة ان انا اهريه في الخليط. هنشوف هنعمله ايه مع بعض. هنا كنت بوريكي خلاص الخليط بتاعي هدا. لو انت عندك هاند بلندر ممكن تشتغلي فيه وهو سخن على طول وتصفيه، ولو انت هتشتغلي زي ما انا هشتغل في الخلاط يبقى هتسيبيه كده يهدى معاكي شوية. هو لسه برضو دافي، بس هنبتدي نشتغل فيه كده الخلاط يقدر يتحمله. تمام. هتضربي بقى الخليط بتاعك هنا. وبرضه هقولك الخوخ ممكن تعمليه بلونين، لونين واللونين طبيعيين جدا. هنا القشرة معايا زي ما انتوا شايفينها، القشرة لونها احمر، فهيديك اللون اللي انت شايفاه ده، لون جميل جدا وحلو قوي. لو حابة تخلي الخليط بتاعك لونه اصفر، هتبتدي ان انت تقشريه زي ما قشرنا كده القطع الخوخ اللي احنا عملناها، وساعتها هتستغني خالص عن مرحلة التصفية اللي احنا بنصفيها. الطريقتين معاكي، والطريقة اللي تعجبك اعمليها. المهم ان هنا القشر ما ضرنيش في حاجة خالص، لان انا كده كده هصفيه، واللون برضو في منتهى الجمال، شكله حلو قوي. هنبتدي بقى تصفي الخليط بتاعي كله. وزي ما قلت لك هنا انا بضرب الخليط بالميه اللي انا حطيتها، بالميه كلها، والتقل بتاعه يبقى حلو زي ما انت شايفه كده. وكمان لما بيهدى ويتحط في التلاجة هيتقل معاكي كمان شويه. حابه تخففيه ساعتها ممكن تخففيه بكوبايه ميه عاديه خالص. لو هتحفظيه في الفريزر احفظيه زي ما هو كده، وقت ما تطلعيه يبقى شوفيه. بس ده انا هستخدمه على طول، فالتقل بتاعه كده مظبوط بالنسبه لي. هنشوف بقى المرحله اللي بعد كده. بعد ما صفيته ضفته تاني، رجعته تاني في الحله، وهبتدي احط عليه قطع الخوخ اللي انا مقطعاها، وهبتدي ارفعه كده على البوتاجاز. تمام. هنا كنت بوريك القوام بتاعه عامل ازاي. قوامه حلو قوي قوي ولونه جميل جدا، وبألف هنا وشفا. هنا بقى تبتدي ترفعيه كده على البوتاجاز بقى، ياخد معاكي غلوتين بس وهو بيغلي هنشوف كده هنعمل فيه ايه. اول ما بيغلي بيطلع برضو معاكي الرغاوي اللي احنا متعودين كده اهي بتطلع. هتبتدي تديله تقليبة كده علشان تجمعي الرغاوي دي. اول ما هيبتدي يغلي هتتجمع معاكي بسهولة جدا، وهتقدري ان انتي تتخلصي منها كلها زي ما انت شايفة كده. بتسيبيه قد ايه؟ برضو مش هطول عليه، هما غلوتين 3 بالظبط، وهطفي النار علشان انا حابة القطع الخوخ ما تتهرش، هي تبقى استوت فيه وفي نفس الوقت ما تتهرش. هطفي برضو معاكم كده. وفي الوقت ده زي ما انتوا شايفين اي حاجة بتطلع على الوش كده بتبتدي تتخلصي منها، وكل ما بتقلبي التقليبة كده بيتجمع معاكي بسهولة زي ما انت شايفة. هنا خلاص طفيت النار عليه، علشان قلتلك يا دوبك السخونية كده والحرارة بتاعة الخوخ بتاعة العصير هتبتدي ان هي تسوي معايا القطع الخوخ اللي انتوا شايفينها دي. فمش محتاجة ان هي تتهرى معايا، انا محتاجة ان هي تبقى سليمة كده واحس بطعمها. وكده يعتبر الخوخ بتاعنا خلص. زي ما بوريكي كده ده اللي طلع منه. تبتدي تتخلصي منه خالص، ما انتش محتاجاه علشان الطريقة تبقى معاكي كويس. تسيبي بقى الخليط بتاعك ده يهدى كده ويبرد، وبعدين تبتدي ان انت تحطيه في قلب التلاجة. طبعا انا هنا بصور على طول، يعني يا دوبك هو هدى معايا من الحرارة بتاعته، وابتدي ان انا اصور بعد كده ابقى احطه في التلاجة. صدقيني بقى كل ما بيسقع معاكي بتحسي بالطعم بتاعه، مش هتفرقيه خالص عن اللي انت بتشربيه وعن بتاع الشركات، عن عصير الراني بتاع الشركات، مش هتفرقيه خالص. طعمه جميل جدا. معظم اولادنا كلها، يعني مش معظم اولادنا، ده اولادنا كلها بتحبه، كبار وصغيرين بيحبوه وبيعشقوه. صدقيني الطريقه ديت هتعتمديها على طول وهتجربيها وهتعجبك. وان شاء الله هنبقى نعمله مره تانية، بس ما الخوخ يكتر كده وسعره يهدى شويه هنبقى نعمله تاني مره تانية بلونه الاصفر اللي انتي بتبقي متعوده عليه. بس صدقيني اللون ده جميل جدا وشكله حلو قوي، حتى لو مش واضح معاكي في الكاميرا ان شاء الله هتجربيه وهيعجبك. وبكده يبقى بنعمل وصفات كتيرة من الخوخ، وكلها بنحتاجها وكلها تبقى متاحة معاكي على قد ايدك. ب30 جنيه عملت الكمية اللي انت فيه اللي انت شايفاها.
ما احتاجتش فيها بس الا كوباية سكر من البيت، اكتر من كده ما ضفتش فيها اي حاجة، ما حطيتش فيها اي مكونات تانية ولا اي اضافات تانية، عملتها طبيعي 100% طبيعي قدامك. وبكده يبقى خلاص الفيديو بتاعنا خلص. يا رب كده الفيديو يعجبكم وينول اعجابكم، يا رب تكوني استفدتي منه. ولو حابه تخزنيه زي ما قلت لك في اكياس التلاجة اللي بنخزن فيها، وابتدي عبي الكميه بتاعتك المناسبه واحفظيها في قلب الفريزر وتطلعيها على استخدام على طول. هتطلعيها تفكي كده وتحطيها في قلب الشفشق بتاعك، وهتبقى معاكي جاهزه وفي منتهى الجمال. خزني بقى الكميه اللي انت عايزاها في التوقيت ده، او اصبري بس كده اسبوع ما نشوف هتهدى الاسعار، هتهدى معانا في الخوخ ولا لا. لو هدت الاسعار ان شاء الله هنشتغل تاني بيه وهنعمله كتير وهنخزن منه كمان. وكده يبقى خلاص الفيديو بتاعنا خلص، واشوفكم في رعاية الله وفي حفظه في امانه. يا رب كده الفيديو يعجبكم وينول اعجابكم، والطريقة كده تنول رضاكم وتعجبكم وتبقى طريقة خفيفة. وما تنسنيش في اللايك والاشتراك وتفعلي كده الجرس، بنعمل فيديوهات خفيفة على قد ايدينا. كل احتياجات بيتنا بنعملها بطريقة تكون مبسطة وبطريقة تكون سهلة وسريعة. واشوفكم في رعاية الله وفي حفظه في امانه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.